مساء الورد ومساء الحب. اليوم عندي مفاجأة جميلة جدا، وهاي المفاجأة هدية لبلدي وأهلي وناسي العراقيين اللي كانوا في بلاد المهجر، في المهجرين العراقيين خارج بلدهم لما تهجروا. وأنا عملي 19 عام من خلال عملي الإنساني اللي عملت فيه. أكو ناس يقول لك تقاعد، أنا مو تقاعد، أنا طول ما خشمي يشتم نفس أظل وياكم. خل أفرجكم هدية لبلدي العراق اللي عمل متواصل 19 سنة. شنو هذا؟ تتفرجون شنو؟ يلا. طبعا جتني المطبعة وأخيرا طبعت كتابي قصة مهجر. جدا فرحانة جدا فرحانة جدا فرحانة. كتابي عمل متواصل 19 سنة للمهجرين العراقيين، وهدية لكل عراقي يحس ببلد العراق في بلاد المهجر. قصص حقيقية.